هلا مثل ما بنعرف والدك لبناني ووالدتك روسية الأصل. بالبيت تحكوا روسي ولا لبناني؟ نص نص، بس هلا صرنا أكثر أكيد مع الوقت عربي لأنه خلص. بس كمان أنه أنا بفضل أحكي sometimes in English، يعني لأنه ال education تبعي من وقتها أنا وصغيرة كل شيء English educated، وكمان بيأثر أنه أمي أجنبية شوي. ايه يوجه لهم تحية لأهلك. ايه. عم تدرسي صيدلة بجامعة LAU، بس انه مثل ما بعرف انه ما وقفتي دراستك من بعد اللقب، اذا ماني غلطان. ايه لا ما وقفت، هلا رح ارجع next week. ايه ايه جمعة الجاية رجع على الصيدلة. ليش نقيتي هذا الاختصاص؟ نقيت هذا الاختصاص لانه من وقتها انا وصغيرة بحب ال medicine، وامي كمان اثرت على هذا الشيء، هي كمان pharmacist. okay. وكثير بحب شو بعمل يعني. هذا ممتاز. شو رايك؟ شو رايك انا اعمل لك challenge صيدلي بما انه عم تدرسي pharmacist؟ okay. جاهزة؟ I'm ready. يلا، بس رح لبسك الروب. okay. جاهزة تلبسي الروب؟ ميرسي اديب. رح بالصيدله بتستعملوا الميزان اذا ماني غلطان، ما هيك؟ صح. يلا تفضلي البسي الروب. ليك ما احلاكي. يعني بيتمنى الواحد يمرض بس. لا. طيب اول شيء ريان تفضل لعنا. ريتني امرض. تفضل مراد. هلا بدنا نقيس الطول، مش هيك؟ بتقيس الطول؟ بتقيسه بهيدا الطول؟ لا. كيف؟ بأي نحن usually ما بنقيس الطول، بس انه اذا خلينا طيب. نشوف. هات لنشوف، قرب، بدها تقيس، بتقيس الطول تبعك مايا. وقف هون بالنص لو سمحت، بدنا نقيس. شهل. ما بتعرف طولك؟ شد جسمك، بدنا نقيس طوله هلا. ايه بدك مساعدة؟ usually ايه عم تقيسلي بالمتر؟ بشو بدي اقيسه لكن؟ وقفي محلي مايا من هالميل. okay. قيسي له طول. انا ولا مرة شفت صيدلي بيقيس طول، بس انه okay. عن جد؟ طيب هون يلا. هو عندهم بيبقى مكنه خصوصي يمكن اذا ماني غلطان. معك مقدع؟ لا. وقف لنشوف. okay. قد ايه طالع معنا؟ متر و80، متر قد ايه واصل؟ هلا بتعرف مش متر و83 انت، ما هيك؟ يمكن. يمكن؟ انا بتغير طولي حسب الطقس. حسب الطقس، ايه. طيب ابو الشاد تفضل لعنا لو سمحت. ايه انت متر و80، طلعت متر و83. بدنا نبلش نصعب عليك، ايه؟ okay. بدنا نقيس له I'm up وزنه. for the challenge. يلا تفضل. هون شادي، وين بدك توقف؟ تعال. لك هذا ازاز بيكسروا شادي. تعال وقف هون، وقف هون، تعال. وزن يا ما لا بدي طول. بدنا نبلش الوزن. تفضل يا لا اجر وحده شادي بس. ما يا مسهل. طق. قد ايه طالع؟ 119. 119، 119. يا بلاش. عن جد؟ إيه؟ انت قايس زين حالك صار لي زمان ضعفان. هات لقيس حالي انا لشوف، هات لشوف. اوه 78. قرب قرب ريس، تعال تعال زين حالك. لا منيح. منيح.